التسجيل، يعني أقصد بدي الشرح العفو. اوكي، السلام عليكم طلاب. اول شيء انا اعتذر انه اخذ من وقتكم شويه، بس هو ان شاء الله راح يفيدكم على الرغم من انه قصير. طبعا الاسكولتيشن، شوف الاسكولتيشن اهم شيء. الاسكولتيشن يعني من نريد نسولف عن الاكزامينيشن بالهارت فهو الاسكولتيشن. يعني كارديوفاسكولار اكزامينيشن اهم محطه به هي محطه الاسكولتيشن، تمام؟ فلذلك هي تقريبا تاخذ من يعني تجي عليها 4 إلى 6 درجات من اصل 20، 4 إلى 6 درجات على الاسكولتيشن، 4 إلى 6 درجات من اصل 20. بقيه الشغلات همات عليها درجات، بس احنا راح نشرح الاسكولتيشن كون الشغله الاصعب بالكارديوفاسكولار اكزامينيشن، في حين البقيه ان شاء الله راح تكون اسهل. ومن نسولف عن الريسبيراتوري اكزامينيشن فهو البركشن. هاي دائما هاي قاعده دائما. فاهم شيء بالريسبيراتوري هو البركشن، واهم شيء بالكارديوفاسكولار هو شنو؟ الاوسكولتيشن. مع ذلك بالامتحان ايش يجيكم دائما يجيكم بالامتحان بالريسبيراتوري يجيكم اوسكولتيشن، وبالكارديوفاسكولار هم تجيكم اوسكولتيشن. اذا اراد يجي لو يجي كل الاكزام يعني كل السيستم يسوي له فحص، لو بس يعني محطه من عدل اللي هي بس يجيكم بس اسكولتيشن ممكن تجيكم نقطه. المهم الفكره وما بيها راح نشرح عن الاسكولتيشن. قبل ما نبدا الاسكولتيشن يا شباب، فكره الاوسكي كلها اللي تخافون من عندها عباره عن فكره تمثيليه. كل ما انت تكون ممثل بارع كل ما راح تحصل درجات اكثر، كل ما راح تكون ماهر بانه تكون مسيطر داخل الامتحان راح تحصل درجات اكثر. فانتوا اريدكم تدخلون كلكم بثقه عاليه، واريدكم كلكم تدخلون يعني مسيطرين وكانه مسوين 50 فحص قبل سابقا، حتى لو ما مسوين، بس اريد ثقه عاليه. كل ما تكون ثقه عاليه خطوات راح تكون خطواتكم احسن وراح تحصلون درجات اكثر، حتى لو ما تلقون شيء صحيح، حتى لو ما تلقون فايندنج، حتى لو ما تلقون، بس هي اهم شيء انه تمثلون بصوره بارعه. هاي نقطه. النقطة الثانية يسوون فحص هواية. شنو يعني يسوون فحص هواية؟ يعني تحفظون الخطوات مثل ما راح اسوي لكم عن الاسكولتيشن، ومثل ما سوينا على ام اس كي اكزامينيشن راح اسوي لكم عن الخطوات شلون نحفظهم 1 2 3. كل ما نسوي 1 2 3 ونحفظ 1 2 3 ونطبق ال1 2 3 اكثر من مرة. 1 2 3 يعني اقصد يعني نحفظ الخطوات واحدة بالسرعة ونطبقها اكثر من مرة، ما راح ننسى داخل الامتحان. هذا النقطتين مهمات. تبعا لذلك احنا راح نسولف. انا كنت اقرا على راجوج، وراجوج هو كلش كافي ووافي اذا تريدون تعتمدوه كمصدر. طبعا مايكلود احسن، راجوج كافي اذا تريدون تعتمدون واسهل. تقدرون تتابعون فيديوهات راجوج رهيبه صراحه، اللي يباوع فيديوهاته كارديوفاسكولار اكزامينيشن راجوج راح يكفي ويكفي همات. واضح؟ نبدي اول شيء انه دائما شيء يقول لك اذني اكو شغلتين راح اقول لكم بيهن وراح تنسوهن مش تسووهن بالامتحان، بس هن المفروض تسووهن لانه راح تعطي انطباع جيد جدا عنك للممتحن، وذني لازم تسووهن. ذني شغلتين لازم تسووهن. شوف انا راح اقولهن واقول مهمات وراح تنسوهن وراح تطلعون من الامتحان وناسيهن، مع انه اعيد واكرر اقول لازم تسووهن، لان من تسووهن راح تعطي انطباع جيد عن الامتحان وما تنقص درجاتكم. الشغله الاولى شنو هي؟ الشغله الاولى انه تتاكد انه السماعه مالتك تشتغل. يعني بهاي الطريقه هسه اني يعني بهاي الطريقه. شوفوا بقى، ما ادري انفتحت شو اسمه كاميرا. ايه فتحت عاشتي لك. هاي ايش يسوون؟ تتاكدون انتم مو حاطين السماعات بهالطريقه بهالشكل. هاي تتاكد قدام الممتحن هيك تخليها بعينه حتى تبينون انه شنو؟ انه سماعاتكم تشتغل. ليش؟ لانه كثير من الاحيان شو يصير؟ كثير من الاحيان الواحد اصلا قالب السماعه مالته، هي المفروض مو اكو دايفرام واكو بيل. لاني المفروض تتاكد تدخلها يعني هاي هسه ارجع اوجه بالكاميرا تتاكد انه ما جاء تطلع بالكاميرا هاي السماعه. لو تطلع انا وين اشوف مالتي انا طالع تطلع تقدر؟ اي جاي تطلع بين بس راسها من فوق يعني. شلون؟ بين بس راسها من فوق. هي وين هالكاميرا؟ شلون اشوف انا نفسي بالكاميرا؟ ما جاي يطلع لك السيمك او سجل طالع يعني تقريبا يعني. باين ماكو مشكله. كمل الشرح. المهم فانت مو خالي السماعه هالشكل، فدائما امرار السماعه واحد ينساها. شلون خالها؟ خالها على البلب. فمن يجي هاي ما تشتغل،
تمام. فمن يخليها ما يسمع كل شيء، لان هاي ما جت تشتغل، لان حاطها على البورد، يكون يتاكد انه شنو قالبها وحاطها على الدايفرام، وينبه الممتحن شنو؟ ينبه الممتحن انه هو متاكد من انها السماعه تشتغل. هاي واحد. اثنين، الشغله الثانيه اللي اريدكم تتاكدون من عندها هي انه من تفحصون كل اثناء الفحص كله، من تبدون فحص، من تخلون السماعات على التشيست اوف ذا بيشنت لحد ما تخلصون متاكدين انه خالين ايدكم على الدايفرام، عفوا على الكاروتيد ارتري. شوفوا هذا، شوفوا باع ما ادري شوفوا شلون هاي، ليش شوفوا باع شلون اثناء الفحص كله شنو خال ايده على على الكاروتيد ارتري باعوا. هاي اللي تنسوها. هاي شنو معناها؟ هاي معناها هسه راح اقول لكم شنو معناها، بس اثناء الفحص حتى لو كذي، حتى لو ماكو كاروتيد ارتري، حتى لو جاب لكم لعابه مو انسان حقيقي، لازم تخلون ايدكم على الكاروتيد ارتري، وتنبه الممتحن من تبحث تنبهه تقول له راح اخلي ايدي على الكاروتيد ارتري، تمام؟ او ما يحتاج تقول له، المهم انه مخلي ايدك على هذول شغلتين اللي تنسوهم. اكو ملاحظه دائما يسالون عليها قبل ما نبدي بالاوسكلتيشن، اكو ملاحظه دائما يسالون عليها، يقول لك لما نستخدم الدايفرام، تعرفون شنو الدايفرام؟ مو دور تعرفون شنو الدايفرام لو لا؟ دور اللي هو الجزء الصغير من السماعة. اسمع لا، الدايفرام الجزء الكبير، والهاي والبل هي جزء صغيرون. هسه هاي نعم. شوفوا هاي الصغيرونه اللي طالعه عليه فوق هي بل، وهاي الكبيره اللي هسه طالعه عليه فوق هي شنو؟ هي دايفرام، تمام؟ هاي الكبيره دايفرام والصغيره بل. فدائما يصيرون يقولوا لك إلما نستخدم البل وإلما نستخدم الدايفرام. تقول له البل استخدمها فور شنو؟ فور لو بيتش ساوند، تمام؟ فور لو بيتش ساوند. والدايفرام إلما نستخدمها فور هاي بيتش ساوند. هاي دائما يصيرون عليها، إلما نستخدم البل وإلما نستخدم الدايفرام. زين، مثل من اللو بيتش ساوند، الهاي بيتش ساوند، الفيرست هارد ساوند، السكند هارد ساوند، وall systolic murmur and all diastolic murmur ما عدا الماترال ستينوسيس، وراح نحكي شويه عن الماترال ستينوسيس، تمام؟ في حين اللو بيتش ساوند S3 مثل ما قلت، S4 ماترال دايستوليك مurmur. واضح؟ هذا السؤال بالامتحان كمان. زين، النقطه هسه حكينا النقطه الاولى شغلتين كلكم تنسوهن. النقطة الثانية حكينا شنو الفرق بين اللو والهاي بيتش ساوند. النقطة الثالثة تتذكرون هاي الزيت رول. هاي الزيت رول اريدكم دائما تتذكروها. زيت رول، شنو الزيت رول؟ تخلون السماعة تخلون السماعة او السماعة راح تخلوها في 5 مكانات رئيسية، اللي هي هاي، شوفوا رقم 1 اللي هو جوا النبل، يسموها ابيكال اريا. واضح؟ اقول لك جاي تطلع هاي الصح والخطا واللي شنو جاي تطلع له؟ اي جاي تطلع الاشياء جاي تطلع. 2 اللي هي يسموها ليفت يعني ليفت للاسترنم، ليفت لور باراسترنال اريا، مو هذا الاسترنم، ليفت يعني على يسرته، وجوا ليفت لور باراسترنال اريا. النقطه الثالثه، خليني اقول لكم شنو هي النقطه الرابعه. النقطه الرابعه اللي هي شنو؟ ليفت ابر باراسترنال اريا، وثلاثه بيناتهم يسموها اربز اريا. والنقطه الخامسه هي شنو؟ النقطه الخامسه هي يسموها رايت ابر باراسترنال اريا. ذني 5 مناطق رئيسيه راح تخلون السماعه عليها. ذني ال5 مكانات لازم تكون ببالكم دائما. واضح؟ نجي الان النقطه الثالثه اللي انا لكم عليها هي الزيت رول. النقطه الرابعه، كم مكان انت تخلي السماعه، او لا تنسون، دائما تنسون، بس انا راح اقول لكم حتى ما تنسون. النقطه الرابعه، لازم تخلون السماعه في 11 منطقه. 11 منطقه انا وياكم راح اقول لكم شنهن، تمام؟ اول نقطه هسه يتباوع. شوفوا احنا هذا الحكي ممكن يختلف من شخص الى اخر، واحد يقول لكم 5، واحد يقول لكم 9، واحد يقول لكم هاي ما يحتاج، واحد يقول لكم هاي ما يحتاج، لكن هاي اللي موجوده براجوج واللي ماشيه، يعني ماشي 11 منطقه تتاكد من عندها. اول شيء حتى نمشي بالسرعه،
انتم بديتوا يا وصلتوا للاسكلتيشن. اول شيء شو تسوي؟ تخلي السماعه بوجه الممتحن، يعني مو تخليها صدق بوجه، بس اللطيفه تتاكدون انه تشتغل. الثاني تخلون بالكم انه لازم تخلون ايدكم على الكاروتيد ارتري. 3 انتم مخططين اوريدي بعقلكم زت رول، تبدون تخلون السماعه. شو تخلون اول شيء؟ تبدون تخلون الدايفرام. وين تخلون الدايفرام؟ تخلون الدايفرام ومن تخلون تحاولون تسمعون. يعني واحد هو صح هو تمثيل، انا اقول لك سويه تمثيل وخلي السماعه تسمع، لو ما تسمع سويها، بس انت قدر الامكان حاول ان تسمع. يعني هو احنا هسه تتوقعوا بالامتحان هو فد مريض حقيقي امامكم، او الامتحان لا تتوقعوا امتحان، وانما تتوقعوه فد بيشنت جايكم بالطوارئ، او فد بيشنت جاي موجود بالردهات وجاي تتعاملون بكامل يعني بكامل المسؤوليه. هذا اللي اريدكم داخل الامتحان. يعني الامتحان لا تعتبروه امتحان، وانما اعتبروه شنو؟ وانما اعتبروه يعني كيس حقيقي كنتوا تتعاملون وياه. هذا اللي اريده منكم. صح الاجواء مو مناسبه، لكن هذا اللي اريده منكم. فمن تخلون السماعه صح، انا اقول لكم خلوها بالكذب، بس شنو؟ حاولوا تسمعون. اكيد هو من طبعا من يسمعون شنو راح اقول لكم شنو يسمعون، بس خلينا نحكي عن المناطق. 11 منطقه قلنا لكم. اول منطقه وين؟ اول منطقه نبدا بالدايفرام. خلي الدايفرام على الابيكال اريا. الدور وين؟ على الليفت لور باراستينال اريا. الدور وين؟ على الابز اريا اللي قلت لكم عليها. الدور ليفت ابر باراستينال اريا ورايت ابر باراستينال اريا. ذني كم منطقه؟ ذني 5. ذني كم منطقه؟ 5 مناطق اللي هن زت رول. تمام. بس العفو سراج، المنطقه السادسه هنا اكو واحد من الطلاب يقول مثلا احنا نسوي هاي الخطوات، او مثلا نحط السماعه بهاي المكان، نقول للممتحن يابا احنا حطينا السماعه بهاي المكان، لا ما تقول له، لا ما تقول له، ما عندك وقت دقيقه واحده، ما تقول له ابد، نحطها قبل. ابد ما تقول له. هاي العمليه كلها بثانيه واحده تسويها، مو اكثر من ثانيه، ثانيتين حتى ما هاي. وبس اريد انا بكم بعيده يا شباب، بعيده هنا خطيه ناس ايده بعيده لا تنسون هاي الايد، لا تنسوها. كلش مهم انه تخلون ايدكم على الكاروتيد ارتر يا شباب، كلش مهم. مو تنسون هاي النقطه، ادري بيكم راح تنسوها، لا تنسوها. بعيده. تمام. 5 نقاط هاي كلها بالدايفرام. الدور شو اسوي؟ راح اسوي كالاتي. راح اقلب السماعه، اقلبها مثل ما علمتكم بالبدايه. ومن اقلبها وين؟ راح اخلي شنو الدور؟ راح اخلي البل. وين اخليها؟ همات وين احنا قلنا نريد نسمع S1 لو ساوند، S1 عفوا S3 S4 ومن دايستوليك مرمر. فوين اخلي البل؟ اخليه على الابيكال اريا. الابيكال اريا دائما ما اخليها بالاناتومي هي ماترال فالف. فاخلي على الابيكال اريا فور شنو؟ حتى هو كذب، انتم ما راح تسمعون S3 S4، بس يعني هذا تمثيل. تخلوها فور. من يسالكم الممتحن ليش خليتوا البل هنا، او انتم ليش خليتوها بعقلكم دماغكم حتى تسمعون S3 بالبل بالابيكال اريا. دايستوليك مرمر مالت الماترال ستينوسيس، والاس 3 والاس 4 مالت الليفت فنتريكل. تمام. الدور وين تروحون؟ هم ما تنفسها بالبل بعدكم ما غيرتوا. شو تسوون؟ تخلوها بالليفت لور باراستينال اريا. وهاي المنطقه تريدون تسووها، ما تريدون تسووها ماكو مشكله، هسه هو ضايفه هنا، بس احنا يعني حتى نقول 11 نقطه نخليها اللي هي شنو؟ رايت لور باراستينال اريا. هاي مو كلهم يسووها، تريدون تسووها اوكي، ما تريدون تسووها مو اوكي. هاي الليفت لور باراستينال اريا والرايت لور باراستينال اريا. هاي الليفت لور والرايت باراستينال اريا. هاي فور S3 and S4 مالت الرايت فنتريكل، S3 and S4. تمام. احنا خلينا السماعه بالبدايه بالماترال اريا فور S3 وS4 S3 والS4 مالت ليفت فنتريكل، يعني الدايستوليك مرمر، والS3 والS4 مالت شنو؟ مالت الليفت فنتريكل. والدور خليناها بالليفت لور باراستينال اند رايت لور باراستينال. وين؟ هنا ليش؟ فور S3 and S4 مالت الرايت فنتريكل، باعتبار الليفت فنتريكل موجود هنا والرايت فنتريكل موجود هنا. واضح؟ هاي واضحه؟ دور وياي واضح؟
نعم عشت لك واضح. هذا كان عندنا دكتور الله يذكره بالخير، كل ما يحكي حكايه يقول واضح. زين المشكله الطلاب ما حد يجاوبه، وهذا يصيح واضح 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 وما حد يجاوبه، وما يحكي الخطوه الثانيه الا واحد يقول له واضح. خطيه الطلاب كلهم ما حد هاي، بس انا من اقول واضح قل لي واضح حتى شو اسمه واضح واضح. الدور شو نسوي؟ دور شو نسوي؟ الدور نقول للمريض حاول ان تنقلب على الجهه اليسرى مثل ما هو هنا. هاي ليش؟ دائما يسالون يقول لك ليش احنا نقلب المريض شوي على جهته اليسرى؟ ليش؟ لانه هنا راح يصير الفنتريكل قريب او الهارت قريب من الانتيريور تشيست. الهارت راح يصير اقرب للانتيريور تشيست، وبالتالي المرمر راح تكون اكثر واضح في حال ما كانت واضحه هنا. اذا ما كانت واضحه هنا بالماكسيلر اريا اقول له اقلب على جهته اليسرى واتاكد من انه المرمر موجوده او ما موجوده. ليش؟ لانه من البيشنت يقلب على جهته اليسرى ايش راح يصير؟ راح يصير دائما هذا السؤال الجواب مالته الهارت راح يصير اقرب للانتيريور تشيست، وبالتالي سماعي للصوت راح يكون اوضح. هاي يا خطوه 11 عفوا خطوه 9. بعد عندي خطوتين اللي هي شو اقول له؟ اقول للمريض اقعد، ومن اقول له اقعد ايش اسوي؟ من اقول له اقعد شو اسوي؟ اقول له اخذ نفس واحبس نفسك. اخذ نفس واحبس نفسك وخلي الدايفرام على من؟ على الليفت لور باراسترنال اريا هنا، ليفت لور باراسترنال اريا ورايت لور باراسترنال اريا. واضح ليش هاي اسويها؟ لانه من اقول للمريض اقعد واحبس نفسك راح يزداد الشنو؟ راح تزداد راح يصير عندي يزداد المرمر مالت الايورتيك ريجرجيتيشنز. تمام؟ الايورتيك ريجرجيتيشنز بيها شنو؟ تعرفون انتم شنو ايورتيك ريجرجيتيشنز وايورتيك ستينوسيس؟ مو لو ما تعرفون دور تعرفون لو لا؟ نعم الريجرجيتيشن يرجع علينا الدم يرجع الدم. الايورتيك ستينوسيس معناه مضيق الدم. هسه واضح. فهذا اللي 11 نقطه ببالكم اريدكم تسووها. هاي الشغله اللي لازم تنسوها. اوكي لو مو اوكي؟ بما انه اوكي احنا هسه احنا عرفنا الاماكن اللي نخلي السماعه بها. الان اريد نعرف من نخلي السماعه وخلصنا ذن الخطوات 11. اني اثناء ذن الخطوات 11 لازم احاول اسمع، وبعدين من احاول اسمع ايش راح اقول للممتحن، لان هو الممتحن انت خليت السماعه بس ما يدري شكو ماكو. فانت من تخلص السماعات وذن الخطوات 11 راح تقول له شكو ماكو. شلون تقول له شكو ماكو؟ تقول له شكو ماكو بثلاث شغلات، 3 حكايات. شكو ماكو 3 حكايات. الحكايه الاولى تقول له نورمال S1 S2. طبعا S1 والاس 2 مو دائما نورمال، مره يكون لاود، مره يكون سوفت، مره ما موجود مثلا. تمام؟ او مره يكون سبليتنج، مره يكون الى انتم ما مطلوب من عندكم هاي التفاصيل كلها، فقط هاي الحكايه تحفظها. حتى لو سمعت لاود S1 هم ما تقول له لاود S1، قل له نورمال S1 S2. هاي الخطوه الاولى. الخطوه الثانيه تقول له نو اد ساوند. نو اد ساوند لايك مثل من شنو الاد ساوند؟ ثيرد هارت ساوند، فورث هارت ساوند. تمام؟ هذا الفيرست هارت ساوند، سكند هارت ساوند. اوكي؟ اد ساوند مثل من ثيرد هارت ساوند، فورث هارت ساوند. واضح؟ هذا الاد ساوند. ذني ما مطلوبات من عندكم، وما مطلوب من عندكم تسمعهن، بس المطلوب من عندكم تعرفون انه اكو شيء نو اوبن سناب، نو انجكشن كليك، وبعد نو بريكارديال رام. واضح؟ النقطه الثانيه، النقطه الاولى نورمال. مو تخلص سماعات وتصفن بوجه الممتحن. يا بقى ادري بك سمعت خليته ومشيت هاي السماعه على 11 منطقه، لكن من خلصت ومشيت هاي السماعه على 11 مو تصفن قبال الممتحن. لو لا انت خليت السماعه مثلا ولقيت مرمر، ما اريدك تقول مرمر وتعيف النورمال S1 نورمال S2، لازم نقول نورمال S1 نورمال S1 and S2 نو اد ساوند
لايك تريد تقول لايك ما تريد تقول لايك بكيفك. لايك 3 S3 S4 اوبن سناب ايجكشن كليك اند ريكارد. قرب شنو هن شنو يعني ما عندنا وقت نسولفن بس ما مطلوب من عندكم اصلا حتى تسمعون. زين النقطه الثانيه هاي. النقطه الثالثه هي المرمر. النقطه الثالثه هي المرمر. المرمر يا شباب اللي هي اصل موضوعنا اللي هي كلش سهله اللي هي تجيكم بالامتحان. المرمر شنو معنى مرمر؟ المرمر معناه تيربننت بلاد فلو صار. بلاد فلو احنا عندنا البلاد فلو يمشي ماخذ وضعه الطبيعي داخل الكارديو فاسكولار سيستم. اذا هذا الكارديو فاسكولار سيستم يعني داخل الفيزلز وداخل الهارت المفروض يمشي يعني براحه. اذا اي ابنورماليتي صارت وراح اقول لكم شنو هي هاي الابنورماليتي راح يصير تيربننت اوف بلاد فلو. تيربننت اوف بلاد فلو يعني البلاد فلو راح يتخربط ما يصير لامينال. وماخذيه انتم بالكارديو فاسكولار سيستم بالفسيولوجي يصير تيربننت بلاد فلو. ايش وقت يصير تيربننت بلاد فلو يا شباب؟ بشغلتين. يا اما الفالف مالتي يا اما الفالف اللي موجود بالهارت ينسد يتضيق وبالتالي راح شو يصير؟ البلاد فلو راح يمشي في ممر ضيق ويتخربط ويصير لي مرمر. يا اما لا يا اما المفروض من ينفتح مثلا من ينفتح الماترال فالف والترايكاسبيد فالف. تمام. من ينفتح المفروض ينزل بلاد فلو. من يصعد الضغط شويه بالفنتريكل راح ينسد الفالف. ينسد انسداد محكم تماما بحيث البلد بعد ما يرجع للاتريه وانما شنو؟ وانما يظل بالفنتريكل لحد ما يصعد الضغط اكثر وينفتح الايورتيك فالف ويطلع البلد يروح الجسم. تمام. بعض الاحيان شو يصير عندي؟ يصير عندي الفالف ما ينسد انسداد محكم وانما يصير بعض شنو؟ نعم والله زينب كل ساعة تفسد هي يا عمل بلي. لا أعتقد واحد من الطلاب فتح المايك عنده ما أدري. تمام. اي فنرجع نقول من الريجرجيتيشن من المين سد انسداد محكم. فبالتالي شو يصير؟ فبالتالي البلد فلو ايش فيه؟ بالتالي البلد فلو راح لوين؟ راح يرجع للاتريا ويسموها ريجرجيتيشن سواء بالايورتيك ريجرجيتيشن او مثلا طبعا هذا اذا مات الريجرجيتيشن. اذا البلد فلو رجع من الايورتا للفنتريكل هذا معنى ايورتيك ريجرجيتيشن. المهم راح يصير عوده البلد الى مساره الغير يعني مساره مو طبيعي مسار غير طبيعي يرجع. فمن يرجع يصير ريجرجيتيشن. يصير ريجرجيتيشن راح يصير تيربنس بالبلد فلو فراح تظهر لي مرمر. اذا من نقول مرمر معناها تيربنت اوف بلد فلو نتيجه ستينوسيس. وينها؟ abnormal valve function. يعني شنو abnormal valve function؟ معناها ستينوسيس او شنو؟ او ريجرجيتيشنز. طبعا بعد انكريز فوليوم الى اخره هاي تفاصيل ما مطلوبه من عندكم. فقط اعرف لي انه دائما الستينوسيس والريجرجيتيشن سووا لي مرمر. انتم بالامتحان من تسمعون مرمر يا شباب؟ سويتوا 11 خطوه لازم تسمعون مرمر. المرمر المفروض انتم سامعيها وين؟ المفروض سامعيها من علموكم بالمختبر او باليوتيوب. اكتبوا اي مرمر تطلع لكم هيك المرمر هاي هيك تطلع. من تطلع مرمر معنى انت سمعت مرمر. فانت من سمعت مرمر راح تدور على 4 أو 5 شغلات لا غير. طبعا هن 8 بس المطلوب من عندكم 4 أو 5 تحكون عنهم. اوكي راح نحكي شنو واضح. هسه انت حطيت السماعه حطيت السماعه. من حطيت السماعه ومشيت 11 نقطه سمعت مرمر كملت. من تسمع مرمر وكملت شو تحاول تتاكد اولا وين سمعت المرمر باي منطقه من المناطق الرئيسيه الخمسه مات الزت رول. هل هي بالابيكال؟ هل هي بالليفت لور باراسترنال؟ هل هي بالابز؟ هل هي بالرايت ابر باراسترنال او بالليفت ابر باراسترنال؟ هاي واحد يسموها اريا اوف ماكسيمم انتنسيتي. اثنين التايمينج اوف مرمر. هل هي سيستوليك او دايستوليك؟ هل هي سيستوليك او دايستوليك؟ شلون تعرفون سيستوليك ولا دايستوليك؟ من خلال السمع مالتكم التكرار السمع. لكن الشغله اللي تفيدكم واحنا دقنا وشقنا على انه تخلي ايدك على الكاروتيد ارتري من اجل هذا الشيء. من اجل انه تعرف دائما اذا المرمر اجت
ويا الكاروتيد بالز معناها هاي سيستوليك. اذا المرمر اجت ورا الكاروتيد بالز معناها هاي دايستوليك. واضح؟ واضح؟ واضح. واضح. فانت من تقول سيستوليك لو دايستوليك، انتوا طبعا اكو هواي مرامر، اكو هواي مرمرز، اوكي، لكن المطلوبه من عندكم 3 مرمر فقط، اللي هي 3 مرمر، اللي هي ejection systolic مرمر، وبان systolic مرمر، وميد دايستوليك مرمر. شنو معنى ejection systolic مرمر؟ هسه انت اذا قلت systolic حصلت الدرجه كامله، يعني اذا هي systolic مرمر وقلت له systolic مرمر حصلت الدرجه كامله، ما يحتاج شنو؟ ما يحتاج تقول له early systolic او ejection systolic مرمر او بان systolic مرمر او ميد دايستوليك مرمر. 3 ذني يجي غيرهم، طبعا هواي اكو مرمر بس ذني 3 المطلوبه منكم، واحده من عندهم تجي في الامتحان. من تقول له سيستوليك مرمر ما يحتاج تقول له انجكشن لو شنو؟ لو بان، تمام؟ ومن تقول له دايستوليك مرمر ما يحتاج تقول له من دايستوليك مرمر. انت لا تدوس على الجني وتقول بسم الله الرحمن الرحيم، لا تخطأ، يعني هي صح يجوز سيستوليك مرمر بس هي بان سيستوليك انت تقول له انجكشن. فحاول قدر الامكان اذا ما دبرتها لا تقول انجكشن او بان سيستوليك، قول سيستوليك مرمر او دايستوليك مرمر. هاي النقطه الثانيه. شلون تعرف هاي سيستوليك لو دايستوليك؟ راح من خلال السماع، وراح اقول لكم بنقطه معينه راح تقولوا لي شنو هي، من خلال السماع اللي يسمعوه دائما، من خلال الكاروتيد ارتري، ومن خلال شغله انه دائما السيستوليك شلون تجي. انتم من خلين اسمعوا كلكم، خلوا السماعه على مالتكم على قلبكم، واسم الله على قلبكم. من تخلون السماعه على قلبكم شو يصير؟ S1 اللب، S2 دب. اذا سيستوليك مرمر ايش راح يصير؟ هيك لب دب لب دب. بينما اذا دايستوليك ايش راح يصير؟ لب دب لب دب لب دب. اوكي، هيك يصير شكلها. بالسمع راح تكون اوضح، وبالكاروتيد ارتري راح تكون اوضح. 3 الكاركتر اوف مرمر ما يحتاج تحكون عنها، ما مطلوب منك، ما مطلوب منك. 4 وهي النقطة. ولو قاطعتك كان بس احتمال الميتنج ينسد بعد 4 دقائق، نرجع نفتح مرة ثانية ميتنج ثاني، يعني اخاف. ماكو مشكلة، ماكو مشكلة، بس احنا راح نخلص، ماكو مشكلة، ماكو مشكلة. تمام. اوكي، النقطة الرابعة هي الراديتنج مرمر. من سمعت مرمر، اثناء ما سماعك للمرمر تخلي شنو؟ تخلي وتنبه للممتحن انه شوفوا اكو راديشن لو لا. وين الراديشن؟ اذا سمعتوا المرمر بالابيكال اريا تروحون تخلون السماعه مالتكم وين؟ تخلون السماعه وين؟ موجوده هنا ولا موجود؟ اذا سمعتوها هنا المرمر تخلون السماعه هنا. هاي المنطقه يسموها الاكزل اريا. هاي وين تصير؟ ايش وقت؟ اوكي، ايش وقت؟ البان سيستوليك مرمر مالت الماترال ريجرجيتيشن شو يصير بيها؟ شو يصير بها؟ تروح للاكزيلا. في حين المرمر مالت الايورتيك ستينوسيس وين تروح؟ للكاروتيد ارتري. فانتوا اذا سمعتوا مرمر هنا وين تخلون شو اسمه؟ تخلوها هنا بالاكزيلا. واذا سمعتوا المرمر هنا تخلون السماعه مالتكم راسا هنا، حتى تقولون تشوفون اكو راديشن لو ماكو راديشن. واضح؟ واضح؟ خلص الميت؟ خلص واضح. تمام. فاذا هسه شنو؟ اريا اوف ماكسيموم انتنسيتي، التايمينج اوف مرمر، الكاركتر ما يحتاج تحكوها، الجريد الراديشن مهمه، الجريدنج ما يحتاج تحكوها بس تعرفون انه اكو 6 جريدنج. اذا كانت ثريل اكو تعرفون شنو ثريل المفروض، اذا ثريل اكو فمعناها هاي جريد 4 فما فوق، اذا ماكو ثريل فبمعنى هي جريد 3 فما دون، ما يحتاج غير هذا. بعد relation to respiration، relation to sternic professional diagnosis ما يحتاج. من خلصتوا راح يقول لك شنو الدايجنوستس مالتك، اذا عرفته حصل الدرجتين اضافيات، ما عرفته ماكو مشكله، اهم شيء تحكي عنه. الاجكشن سيستوليك مرمر او السيستوليك مرمر هي شنو؟ هي ايورتيك ستينوسيس. البان سيستوليك مرمر هاي المطلوبه من عندكم. البان سيستوليك مرمر هي ماترال ريجرجيتيشن، والميد دايستوليك مرمر هي الماترال ستينوسيس. فقط ذني اريدكم تحفظوه. واضح؟
دور واضح؟ واضح، بس يعني السؤال اكو شغله انه احنا بالكوفه احنا نمتحن على دميه. هسه احنا تقريبا محاضرتنا خلصت. احنا هسه بالكوفه احنا نمتحن على دميه، فبدايه انا خطوات ما نقول ما يطق بس عيد او يعني مثلا يحبس نفس. خلي الخص حتى خاف ينقطع الميت، خلي الخص على السريع. خلي الخص يا شباب. بدينا بالاوسكلتيشن. اول شيء اولا تتاكدون من السماعه مالكم تشتغل، تتاكدون من عندها وتنسون وبالكم انتم كانت البلس خالين ايدكم. الزيت رول ببالكم، تجي تخلون السماعه على 11 منطقه اللي هن ذني قدامكم براجل تروحون تشوفوها. ورا ما تخلون السماعه على 11 منطقه وخلصتوا، المفروض انتم اثناء تسمعون مرمر. شنو هاي المرمر؟ اذا سمعت ايش المفروض اثناء هاي تسمعون 3 شغلات: S1 S2 اد ساوند ومرمر. فانتم المفروض من تخلون السماعه على 11 نقطه، تمام، بنفس الوقت خالين ايدكم على الكارت البلس. من تخلصون يا شباب شو تسوون؟ من تخلصون يا شباب شو تسوون؟ تقولون نورمال S1 S2 نو اد ساوند and there is مرمر او نو مرمر. بعد انتم شو سمعتوا؟ اذا اكو مرمر ترجعون شو تسوون؟ المفروض اثناء ما خلصتوا 11 نقطه وتاكدتوا انه اكو مرمر، شو تسوون؟ تروحون تشوفون الراديشن. اذا بالابيكال اريا تروحون للاكزيلا، اذا بالاستيرنال بالايورتيك اريا تروحون لوين؟ تروحون للكاروتيد ارتري. اذا اكو مرمر لازم تقولون الاول شيء الاريا اوف ماكسيمم انتنسيتي وين سمعتوها بالزيت رول، والتايمينج اوف مرمر، والراديشن اوف مرمر. لان المطلوبه من عندكم الكاركتر ما مطلوب، الجريدنج ما مطلوب.